نعم. يعني فضيلة الشيخ أنا أتعمد من هذه الأسئلة أن نقف مع السادة المشاهدين في وادي التقارب مع الفكر الخاص بفضيلتكم، ولا سيما أن موضوعنا في هذا الشهر الوعد الحق بين مؤيد ومعارض. هنالك من يرفض هذا الموضوع، هنالك من يقف منه موقفا محددا، وهنالك من يؤيد هذا الموضوع تماما. فيطيب لنا أن نتعرف على الفكر. نعم. وجزء من التعرف على الفكر التعرف على الشخصية. نعم. صدق. جميل. حضرتك أكاديمية النشأة العلمية، تخرجت في كلية الزراعة، كان الدكتوراه عن ماذا؟ هي كانت عن أحد الديدان التي تفتك بمحصول القطن في مصر. نعم. اسمها الدوز القرنفلية. يعني وفتكت. ويعني ربنا يعافينا من كل آفات المجتمع. نحن الآن نقاوم كل الآفات التي تريد أن تعصب بمجتمعنا الإسلامي. نعم. وهذه الآفات أخطر من هذه الدودة. طيب يعني يقال وراء كل عظيم امرأة، فماذا عن الأسرة الكريمة والزوجة المصرية؟ لا، أنا وراء كل عظيم يعني أسرة متوازنة بعد فضل الله ونعم بالله. لأن الله قسم الأرزاق وقسم الأخلاق وقسم المنح، وهذه منح من الله سبحانه وتعالى أن تنبت في أسرة لا ترى رجلا يرفع صوته على زوجته أو العكس. تجد أسرة متوازنة، بيت مفتوح لكل من هب ودب في ليل أو نهار، لا تستغرب وجود أي ضيف في البيت في وقت في أي وقت. كان عندنا في القرية من ليس لها أب فعرسها في بيتنا. يعني إتمام العرس يكون في البيت عندنا. نعم. فبالتالي نشأت وجدت هذا يعني أب بهذا المنطق. لم أراها إلا على كتاب الله قارئة، يعني أمامها المصحف مفتوح دائما سبحان الله، شبه متفرغة لأن تقرأ في كتاب الله. نعم. لم أسمعها مرة تغتاب أحدا. فبفضل الله عز وجل من هذا التوازن الأسري الله عز وجل يسر، ولي إخوة أفضل مني بكثير، أنا أقلهم شأنا يعني نبتوا في هذا البيت. أيضا حاليا بفضل الله عز وجل من الله علي بالأسرة المتوازنة التي يجد راعيها أو رب الأسرة منشغل كثيرا بقضايا المسلمين، أمور الدعوة. وأمور الدعوة يعني لا يعرف الحب إلا من يكابده، ولا الصبابة إلا من يعانيها. فمسألة الدعوة وهمومها لا يدركها إلا القليل. أن فجأة أنت كالطبيب تستدعى فجأة لعلاج مصيبة بين زوج وزوجته أوشك البيت على الانهيار. تجد الساعات طويلة لتحل مشكلة ميراث بين أفراد أسرة مشتبكين سويا، فأنت تهدئ من روع وتتحمل أذى هذا وأذى ذاك، تتحمل الاتصالات التي ربما يخوض أحيانا أحدهم فيك ويقول أنت كنت السبب في مشكلة كذا مثلا دون أن تدري ولا تعرفه من. يعني لولا أن هناك يعني بعد الله ظهر لك في بيتك، يعني كما قال الله لكريمه موسى وهارون واجعلوا بيوتكم قبلة، يجب أن تكون بيوت الدعاء قبلة أيضا، لأن الناس ينظرون إلى أولاد العالم، إلى زوجته، إلى أهله، كيف هي حركتهم في الحياة. نعم. ليست القضية هم يعتبرون أن الولد الصغير هذا يجب أن يكون عالما أو يتصرف كتصرف وهو طفل صغير. نعم. فحقيقة الأمر أن هذا متواجد. فأنا بفضل الله بعد يعني يدعو الله ليل نهار العبد فأن أفرغ جزء من وقتي وهو بسيط طبعا إلى الأولاد، بحيث أن أنا صديق له، أنا صديق للأسرة كما أني صديق وأخ لكل إنسان يقول لا إله إلا الله. يعني الزوجة تعلم مهام الدعوة، ولا سيما أنها من بيت دعوي، هي من بيت علم. جدها رحمة الله عليه الشيخ محب الدين الخطيب أحد يعني أرصدتنا الثقافية الكبيرة التي ظلمت في الإعلام العربي والإسلامي. ووددت أن يستيقظ الإعلام مرة أخرى لإعطاء المشاهير أو يعني من أثروا فينا كأجيال حقوقهم، لأن كثير من الكتب لا تذكر مثلا رجلا كمحمد بن القاسم الذي فتح الهند والسند وكان عنده 17 عاما. صحيح. أيضا أرى أن محب الدين الخطيب رحمة الله عليه العلامة الكبير هضم حقه في أنه ما عرف في التاريخ رجل ترك بصمة لا ينكرها عالم من العلماء، كل العلماء يعرفونه، أما العوام لا يعرفون عنه شيء. لو كان له مجد لاعب كرة أو سيرة فنان لكان للإسلام وجه آخر. ولهذا أثرت في هذا البرنامج أن نتحدث عن الجانب الشخصي في حياة فضيلتك حتى يقترب البرنامج. أهلا وسهلا. بارك الله فيك. كم ولد وبنت عندك فضيلة الشيخ؟ والله عندي 3 أولاد وبنتان. أنا عندي بالترتيب كده أحمد، هدى، ندى، بلال، عمار.
ما شاء الله. نعم. سمعنا كثيرا وقرأنا عن إجلال فضيلتكم لعلمائك الأجلاء ولا سيما منهم الشيخ محمد الغزالي عليه رحمة الله والإمام محمد متولي الشعراوي وهم كثر ما شاء الله تبارك وتعالى. كيف تفسر هذا الإجلال وكيف تقيم هذا الإجلال من قبل المريد للقطب أو للعلامة أو للشيخ؟ أنا رأيت بعيني رأسي صغيرا وإلى الآن رأيت كيف أن علماءنا الكبار كيف كان الواحد يحترم عالمه، العالم الذي علمه. نعم. رأيت الشيخ الشعراوي وهو عبر 80 من عمره، كيف عندما يدخل عنده الشيخ محمد نايل يعني متعه الله بالصحة والعافية، وهو الشيخ الشعراوي الدكتور محمد نايل الشيخ الشعراوي. نعم ما شاء الله. عندما نزوره في معية الشيخ ترى أن الشيخ الشعراوي هذا صاحب 80 عام، صاحب هذه الشهرة الواسعة، وهو ينظر الشيخ باحترام وبإجلال، لأنه درس له البلاغة في كلية اللغة العربية في جامعة الأزهر في سنة كم 20 يعني. نعم. فرأيت هذا الأمر، رأيت كيف يجل الشيخ الغزالي الشيخ الشعراوي رغم اختلاف الفكر عند هذا وعند ذاك. يعني كلما زرنا الشيخ رحمة الله عليه في صحبتي مع الشيخ الغزالي كان يقول بعد أن تنفض الجلسة يقول والله نحن مقصرين تماما من ناحية زيارة نقل من زيارة الشيخ. لماذا؟ يجب أن نكثر من زيارة هذا الرجل رغم اختلاف الفكر تماما فيما يظهر للناس. فأنت ترى رأيت هذا عمليا وتعلمناه فصار ملكة. وأنا أرى أن أي إنسان يقدم للناس خير لابد أن أجل ولابد أن أحترم. جميل. فضيلتكم دائم السفر إلى أوروبا، فقد جبت العالم شرقا وغربا أليس كذلك؟ نعم. في مجال الدعوة. بلى. نعم. هل الشباب الجديد أو الجيل الجديد في أوروبا يعرفك حق المعرفة كما عرفك الجيل الذي سبقه والذي سبقه؟ بفضل الله سبحانه وتعالى، هذا من كرم الله. وبعدين القضية ليست في المعرفة، القضية أننا نعرف الدين للناس. فنحن كلما أكرمنا دين ربنا أكرمنا الناس يعني بما لا نستحق، لأن الله من كرمه ستر عيوبنا عن الناس فما رأى الناس فينا إلا خيرا. فهذا من كرم الله أولا وأخيرا، ليس لخيرية فينا ولكن لكرم الله علينا. جميل. نعم. ونعم بالله. نعم. فضيلة الشيخ، عرفتم بالدار الأخيرة في منذ عام 1972 وحتى الآن، وتخصصك في الدار الأخيرة تحديدا، بالرغم من أن أسلوب الترهيب لا يقبله كثير من المشاهدين وكثير من الناس من المسلمين أنفسهم. لماذا تخصصت في هذا المجال لدرجة أن قرأنا مثلا عن أمور تتعلق بالدار الأخيرة؟ يقول الشيخ محمد الغزالي عليه رحمة الله اذهب إلى ابننا عمر عبد الكافي واسأله في الدار الأخيرة. لماذا هذا التخصص في أمور الترهيب؟ لا، هو الرسول صلى الله عليه وسلم بشير ونذير، مبشرا ونذيرا. آيات الرحمة تقريبا 213 آية، آيات العذاب 213 آية. نعم. الجنة 157 مرة ذكرت، 158 مرة ذكرت، النار 158 مرة. فلذلك لا أغفل جانب الترغيب مع جانب الترهيب. ولكن الناس ألفت في هذه الحياة معدعة العصر، ألفت أن لا يريد أحد أن يكلمها إلا في ما يرغبها، يعني في الجنة فقط. طب والنار؟ يعني سبحان الله العظيم. نقول يعني ربنا يبعدها عنها ان شاء الله يا رب. لكن لابد ان ادرس انا عندما اشرح ايات النار في القران وفي ما ورد من الاحاديث، ما الذي يجعل الانسان لا يذهب اليها؟ يعني ما الذي يجعلني النار لها اصحابها. صحيح. كيف اكون من غير اصحابها؟ هذا هو الشرح. وكيف يكون من اصحاب الجنه ايضا؟ كيف يكون من اصحاب الجنه؟ نحن لا نتكلم عن الجنه كلام اكاديمي ولا عن النار كلام اكاديمي، نحن نتحدث وفقا لكتاب الله. من انا وكافر اليتيم في الجنه كهاتين. تعالى نتكلم عن فضل اليتيم، عن مراعاه اليتيم. اتقوا الله في الضعيفين. ليه؟ لان لم اتق الله يبقى انا بعدت عن النار، يبقى انا طيب تعليل فضيلتك لنفور كثير من الناس من جانب الترهيب في الدعوه الاسلاميه. لا. يقولون هذا شيخ يراهب، هذا يراهب، هذا يراهب. والله بعض الناس يأتي بالترغيب وبعض الناس يأتي بالترغيب. الله عز وجل أمر كليمه أن يراغب فرعون عسى أن يهتدي، قال فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. خلاص. هذا إنسان وصل إلى قمة الطغيان
فكان لابد ان يعني سبحان الله يعني يرغبوا في رحمه الله عز وجل. نعم. لكن في ناس الله عز وجل يبشر المنافقين، هذا ترهيب، لانه انسان علم الحق وانكره. ربما الثاني لا يعني لم يعرف الحق بعد، فنرغبه. ففي ناس ترغب وناس ترهب، والقرآن قائم على ترغيب وترهيب. لكن سؤالك محددا لماذا ينفر؟ لأن الناس لا تريد إلا أن تصف نفسها بالخيرية، لذلك لا يجب أن تحدثها إلا عما يرغبها. لأن كما قلنا في الحلقة السابقة لو قلت لفلان هل تتوب في رمضان هذا؟ عن ماذا؟ هذا من باب الكبر الداخلي فيظهر في فلتات لسانه كما قلنا. نعم. فهو يظهر لأنه عن ماذا يتوب؟ فإذا كلمت عن النار يقول أنا مالي، وانا مالي بالنار، وكانه ليس يعني سبحان الله. عمر الله يرضى عليه كان يضع اصبعه قريبا من النار عندما تطفي زوجته ويقول يا ابن الخطاب الك صبر على مثل هذا؟ هذا الانسان الذي شهد الرسول له بالخيريه كان يخاف ان يكون من المنافقين وهم اشد الناس عذابا في النار في الدرك الاسفل. استحلفك بالله يا حذيفه اسماني لك رسول الله؟ فالمساله هنا يعني ليست بالبساطه.